مشاهدينا الأفاضل، طابت أوقاتكم. من الفضاء الإريترية نحييكم ونقدم إليكم نشرة أخبار المساء، ولكن قبل النشرة إليكم الإعلان الصادر عن وزارة الإعلام. سيجري فخامة الرئيس إسياس أفورقي مقابلة مع وسائل الإعلام الإريترية في الأيام المقبلة حول الأوضاع الداخلية والإقليمية والدولية. بالعودة إلى نشرة الأخبار إليكم أهم وأبرز العناوين. نيافة الأنبا باسيليوس البطريرك السادس للكنيسة الأرثوذكسية الإريترية يهنئ بمناسبة عيد الميلاد المجيد. دعوة لزيادة إنتاج الألبان في إقليم عنسبة. تنظيم منتدى لمحاربة العادات الضارة في الإقليم الجنوبي. الرئيس الصيني يستقبل نظيره الكوري الجنوبي ويعقدان قمة في بكين. الدنمارك تحذر من أن سيطرة الولايات المتحدة على غرينلاند تعني نهاية الناتو. سيول مدمرة تضرب شمال أندونيسيا وتخلف قتلى ومفقودين. مرحبا بكم. العناوين التفاصيل. هنأ نيافة الأنبا باسيليوس البطريرك السادس للكنيسة الأرثوذكسية الإريترية بمناسبة عيد الميلاد المجيد لعام 2026. وقال راعي الكنيسة الأرثوذكسية الإريترية نيافة الأنبا باسيليوس: عيد ميلاد سعيد، أتمنى لكم ولنا عيد ميلاد سعيد، إلى جانب تمنياته للحكومة والبلاد وقوات الدفاع الباسلة بأنبل التهاني والتبريكات، موضحا الأهمية الروحية لهذه المناسبة العريقة. واختتم بطريرك الكنيسة الأرثوذكسية الإريترية كلمته داعيا المؤمنين إلى الاحتفال بعيدهم بفرح وامتنان من خلال مشاركة الفقراء وكسوة المحتاجين وزيارة المرضى وتعزية الحزن. دعا الكادر الزراعي في إقليم عنسبة إلى العمل لتنمية العلف الحيواني لزيادة إنتاج الألبان في الإقليم. وذكر مسؤول وحدة تطوير منتجات الألبان واللحوم في مكتب الزراعة في إقليم عنسبة السيد سجزاب أمبايه تنفيذ أنشطة مختلفة لزيادة إنتاج الألبان واللحوم. وقال أن من أولوياتهم ضمان تنمية المزارعين للعلف الأخضر الغني بالمحتويات الغذائية إلى جانب تجميع العلف الجاف. وقال أن البرسيم والذرة الشامية من العلف الذي يستخدمه المزارعون، إلا أن أصناف الأعلاف التي تم إدخالها من عام 2024 تبين فوائدها الكبيرة في زيادة إنتاج الألبان، وتعمل وزارة الزراعة على توسيع تنميتها. ودعا المزارعين إلى تخصيص ما لا يقل عن 10% من مزارعهم للأعلاف الخضراء والتواصل المستمر مع الخبراء الزراعيين لضمان إنتاجية عالية من الألبان. ووفقا للبيانات فقد ارتفع إنتاج الألبان في إقليم عنسبة من 1.7 مليون لتر عام 2024 إلى حوالي 2 مليون لتر عام 2025. نظم منتدى يوم أمس 5 يناير بمدينة مندفرة للحد من الممارسات الضارة وخاصة زواج القاصرات وختان الإناث. ويهدف المنتدى إلى تعزيز دور رجال الدين باعتبارهم فئة مؤثرة في المجتمع. وحث المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية بالإقليم الجنوبي السيد قالاب تسفى سلاسي رجال الدين إلى تحمل مسؤولياتهم لوقف إساءة معاملة الأطفال، مذكرا بأن زواج القاصرات وختان الإناث لم يختفيا كليا في معظم المديريات التابعة للإقليم. وشرح مسؤول مكتب النائب العام في الإقليم الجنوبي السيد جبريل تخلي الممارسات الضارة من منظور القانون المدني والجنائي لدولة إريتريا. وأضاف أن الزواج لمن هم دون سن 18 عاما جريمة بموجب المادة 615 من القانون الإريتري، وكذا ختان الإناث بموجب المادة 537 من القانون الإريتري. وذكر مسؤول فرع الصحة الدكتور أمانيال محرتاب بضرورة تكثيف الجهود الرامية إلى القضاء على الممارسات المتخلفة القائمة على الخرافات بعيدا عن العلم. وأخيرا أكد المشاركون أن زواج القاصرات وختان الإناث لا أساس ديني لهما، وأن هنالك حاجة ماسة إلى بذل جهود جادة للقضاء عليهما. تم توزيع الفراخ على الأسر المحتاجة في مديرية قلوج لضمان مصدر للغذاء المغذي والدخل الاقتصادي من خلال تشجيع تربية الدواجن البلدية. وأفاد ممثل برنامج تربية الدواجن بالمديرية السيد تولى مدين كيلاني أنه تم توزيع 10,000 فرخة على 668 عائلة في إدارات ضواحي قرصة وقلوج وتبلدية وقرقف وأم حجر. وذكر أن الفراخ التي يتم إنتاجها في مؤسسات إنتاج الفراخ ببارونتو وكرن تساهم في ضمان إنتاج البيض ولحوم الدواجن للمواطنين الذين يقومون بتربية الدواجن.
تسهم المنافسات الثقافية والرياضية والصحية التي تنظم بين مدارس الإقليم الأوسط في توجيه ورفع وعي الطلاب. جاء ذلك في منافسات المناقشة والإلقاء التي نظمت يوم 3 من يناير الجاري بقاعة مدرسة ناس النت المتوسطة تحت عنوان إدارة المخلفات والنفايات بين مدارس المرحلة المتوسطة التابعة ل7 مديريات. وحلل وناقش الطلاب المشاركين في المنافسات فعالية تقنيات إعادة تدوير المخلفات السائلة والجافة بشكل معمق. وأفاد مسؤول وحدة الثقافة والرياضة والصحة بفرع التعليم بالإقليم الأوسط الأستاذ ستيفانوس جبر هواريات أن الهدف الرئيسي من تنظيم هذه المنافسات هو تنمية قدرات الطلاب الاستطلاعية ورفع ثقتهم. وأكد أولياء الأمور بدورهم أن البرامج المصاحبة للتعليم الأكاديمي تنمي من روح المنافسة والبحث عن المعرفة إلى جانب تحفيز الاجتهاد. وفي غضون ذلك تمت منافسات المعلومات العامة باللغة العربية بين مدرستي الأمل والصمود يوم 4 من الشهر الجاري. وذكر مسؤول فرع التعليم بالإقليم الأوسط الأستاذ بلاي هبتجابر لدى توزيعه للجوائز على الفائزين ذكر المعلمين بضرورة تنظيم منافسات مماثلة على نطاق أوسع مشيدا بالمبادرة التي قاموا بها. هذا ويعرف أن مدارس الإقليم الأوسط 104 للمرحلة الابتدائية و47 للمرحلة المتوسطة والمدارس الثانوية 22 جميعها تنظم منافسات المعلومات العامة وكذا الأكاديمية ومنافسات النقاش بين الطلاب باللغات العربية والتجرينية والإنجليزية إلى جانب المنافسات الفنية والثقافية مثل الرسم والابتكار والآداب والتمثيل والموسيقى بشكل دوري. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوفيكم بالأخبار العالمية. قم معنا. مرحبا بكم على الصعيد العالمي. أجرى الرئيس الكوري الجنوبي لي جي ميونغ الذي يقوم بزيارة دولة إلى الصين ومحادثات قمة مع الرئيس الصيني شي جين بينغ في بكين. ويعد هذا الاجتماع الثاني بين الزعيمين منذ أول قمة جمعتهما في شهر نوفمبر من العام الماضي على هامش قمة منتدى التعاون الاقتصادي لدول آسيا والمحيط الهادي إيبك في مدينة جيونغجو بكوريا. وقال الرئيس لي في مستهل المحادثات مع تشي أن هذه القمة الكورية الصينية تشكل فرصة هامة لتجعل عام 2026 العام الأول للاستعادة الكاملة للعلاقات بين كوريا الجنوبية والصين. وأكد على أنه سيواصل بذل الجهود لتطوير الشراكة التعاونية الاستراتيجية بين البلدين لتصبح اتجاها لا رجعة فيه في هذا العصر. واتفق الرئيس شي في الرأي على مواصلة تطوير العلاقات الثنائية من خلال تواصل أوثق في ظل المشهد الجيوسياسي المتغير. قالت رئيسة الوزراء الدنماركية ميتي فريدريكسن أن سيطرة الولايات المتحدة على جرينلاند ستؤدي إلى انهيار حلف شمال الأطلسي الناتو، فيما حذر نظيرها الجرينلاندي ينس نيلسون من عواقب وخيمة وسط تضامن العديد من القادة الأوروبيين معهما، حسب ما أفادت به وكالة أسوشيتد بريس. وأضافت فريدريكسن إذا اختارت الولايات المتحدة مهاجمة دولة أخرى من دول الناتو عسكريا فسيتوقف كل شيء، أي بما في ذلك حلف الناتو وبالتالي الأمن الذي تم توفيره منذ نهاية الحرب العالمية الثانية. وجاءت تصريحات فريدريكسن ردا على دعوة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب المتجددة لضم هذه الجزيرة القطبية الشمالية الاستراتيجية الغنية بالمعادن إلى السيطرة الأمريكية، وذلك في أعقاب العملية العسكرية التي نفذت في فنزويلا خلال عطلة نهاية الأسبوع. لقي ما لا يقل عن 14 شخصا حتفهم جراء سيول جارفة ضربت منطقة سوالويسي الشمالية في أندونيسيا، فيما تتواصل عمليات البحث عن مفقودين وسط أضرار واسعة خلفتها الأمطار الغزيرة. وقال المتحدث باسم وكالة الإنقاذ المحلية أن أمطارا غزيرة تسببت في سيول عنيفة اجتاحت جزيرة سياو التابعة لمنطقة سياو تاجولاندانغ بايرو. وأضاف المتحدث في تصريحات نقلتها وكالة رويترز أن السلطات نشرت 16 من رجال الإنقاذ للبحث عن 4 أشخاص لا يزالون في عداد المفقودين، مشيرا إلى إصابة 18 شخصا حتى الآن. من جهتها قالت وكالة التخفيف من الكوارث في أندونيسيا في بيان أن السلطات تمكنت من إجلاء ما لا يقل عن 444 شخصا إلى المدارس، مضيفا أن حفارات جرى نشرها لإزالة الطين والحطام وفتح الطرق المغلقة.
في الخبر الأخير، ضرب سلسلة من الزلازل القوية بما في ذلك زلزال بلغت قوته 6.4 درجة مقاطعتي شيمانا وتوتوري في غرب اليابان. وطلبت وكالة الإرصاد الجوية اليابانية من الناس اليقظة والحذر، لأن النشاط الزلزالي لا يزال مرتفعا ويمكن أن تحدث زلازل بنفس الحجم حتى الأسبوع المقبل. وأفادت تقارير عن أضرار في المباني والبنية التحتية في المناطق المتضررة، وقالت أن الحكومة ستواصل بذل قصارى جهدها للتعامل مع آثار الزلزال. في نهاية نشر لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. نيافة الأنبا باسيليوس البطريرك السادس للكنيسة الأرثوذكسية الإريترية يهنئ بمناسبة عيد الميلاد المجيد. دعوة لزيادة إنتاج الألبان في إقليم عنسب. تنظيم منتدى لمحاربة العادات الضارة في الإقليم الجنوبي. الرئيس الصيني يستقبل نظيره الكوري الجنوبي ويعقدان قمة في بكين. الدنمارك تحذر من أن سيطرة الولايات المتحدة على غرينلاند تعني نهاية الناتو. سيول مدمرة تضرب شمال أندلسيا وتخلف قتلى ومفقودين. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.